الاخوان، السلام عليكم. باش تعرفوا جدرميه شنو كيديروا، باش تعرفوا اخويا جدرميه شنو كيديروا. قال لك هذا جدرميه سيدي. عباد الله، جدرميه ولاو كيديو ال client للطاكسي، جدرميه ولاو كيديو ال client للطاكسي. المواطنين باش تسمعوا، جدرميه كيديو ال client للطاكسي، عنده ميغان كيهز ال client للطاكسي. ريح اصحيب، ريح اصاحبي، ريح ريح ريح. اش باغي؟ خليك. تفرقع، هبط عندي. ريح، خليك تم كما كتشوفوا يا الكادي. انا واعوذ بالله من هذه القوله هذه، دوزت نهار في الكوميساريه. مشكل كبير، نقول لكم الصراحه، مشكل كبير، وخص السلطات تدخل في هذا الشيء هذا، وخصوصا هاد صحاب الطاكسيات هادو، وخصوصا الناس اللي راه كيعانيو، خصوصا الناس القنيطره راه كيعانيو مع صحاب الطاكسيات بزاف. قليل، واحد الفئة قليله من دوك صحاب الطاكسيات اللي كيشوفوا الله، اما المباقي لا اله الا الله محمد رسول الله. وانا عاجبيني هاد صحاب التطبيقات، عاجبيني لان انا تلاقيت معاهم ناس قاريين وهادي واعيين، وكيجي حتى لعندك وكذا. انا صحاب الطاكسيات ما كيبغيوش يهزوك كاع. تكون جوج الناس اللي عندها الولاد ما يهزوهاش، اللي هو مراته وولادو ما يهزوش، خصهم واحد واحد ولا، وخصوصا حدا la gare ديال ال train كيسدوا الطاكسيات ويمشيو كيعزلوا البلايص بواحد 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 بواحد. راه هادشي راه ماشي معقول، هادشي هذا راه ماشي معقول. عاد رايدين كيدابزوا مع صحاب التطبيقات. هو خدموا مزيان، مين ما بغيتوش صحاب التطبيقات خدموا مزيان، نوضوا خدموا مزيان. انا واعوذ بالله من هذا القول، انا واعوذ بالله من هذا القول هذه، دوزت نهار في الكوميساريه على صحاب الطاكسيات هادو. حنا ثلاثة الناس ما بغاش يهزنا، منين جينا طلعنا كذا هبط وفتح الباب وجرنا ودار معنا العنف وكذا، وجاو البوليس ومشينا للمداومه. دوزنا تما نهار كامل في الكوميساريه على الطاكسي. والا كان القانون كيمنع ان مول الطاكسي يهز ثلاثة نعرفوها، المواطنين خصهم يعرفوها لان راه ما يمكنش يهز ثلاثة الناس. ولكن ملي غادي يشوف واحد ويهزو، او جوج الناس ما يهزهمش، ثلاثة الناس ولا غادي هاد الجهة لا ما غاديش لهاد الجهة، غادي انا لهاد الجهة، راه هادشي هذا ماشي معقول، هادشي ماشي معقول. وخص السلطات تاخذ بعين الاعتبار هاد المواضيع بحال هادو، لان راه كيخلقوا الفتنه، وراه الفتنة كتخلق والناس كيعانيو، خصوصا في المدن الكبرى كازا، اكادير، قنيطره. والناس قنيطره راه كيعانيو، والمخير في ولاد قنيطره والناس قنيطره تهضر معاهم ويقول لك صحاب الطاكسيات ما كيسواو وما كيصلحوا. وكل واحد، اي واحد سولناه وتقول واش يقول صحاب الطاكسيات الخير، ما كاينش، ما كاينش. وراه هادشي ماشي معقول. الناس مسؤولين خصها تاخذ بعين الاعتبار هادشي هذا، لان هادشي راه فات الحد بزاف. القانون الا ما بغيتوش التطبيقات، صحاب التطبيقات ديروا القانون مع الناس، طبقوا داكشي اللي قريتوه. راه انتم عندكم permis confiance، permis ديال الثقة، وعطاوكم الشروط والقانون ديالكم اللي تتبعوه. ماشي انا غادي هكا، لا انا ما غاديش هكا، هادشي ما كاينش هادشي هذا، والناس راه كيعرفوا هادشي. انا ما كيحتاجوش انني انا نهضر على الطاكسيات وهالقانون اللي عطاهم وهادي وهادي، راه ما كيحتاجش هادشي. غير حنا بغينا نهضروا باش هادشي يتحد، ما يبقاش هاد المشاكل هادو. كنتمناو من عند الله ان السلطات تدخل وتحد من هاد المسالة صحاب الطاكسيات.